السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير على افضل خير يا رب. جينا لكم ب live خفيف ظريف باش نعطيكم شوي جديد. هيا بسم الله على بركة الله. نبداو بالبلاطوات هذو اللي رانا مدايرينهم سومه هبال 10,000 فرنك كامل. شوفوا الله يبارك. كاين ثاني هكذا simple فيهم les couleurs كامل. عندنا هذه les porte-pains تاع الخبز. شوفوا الله يبارك. على واش ندير؟ ديري لي هذه porte-pains، ديري لي السلة هذيك، روحي من هي كاين الرمل. شوفوا الله يبارك شحال باهي. ثاني فيها les couleurs كامل، كاين في ال gris، في ال blanc، في البيج، في ال marron، وفي ال vert rose. جبنا ثاني هادو سلات. شوفوا الله يبارك شحال باهيين. يعني السلعة لوزي لوزي لوزي. شوفوا الله يبارك شحال باهيين. بلا ما نساو البوله راهي متوفرة ثاني، وبالاحجام كامل وب les couleurs كامل. شوفوا الله يبارك. البيدون اللي يطبق اللي جاو من القواش هاو متوفر من جديد. مرحبا بكم كامل. ها جبنا في ال gris وفي ال vert rose. Les porte-manger ثاني راها من الكبيرة حتى الصغيرة ب les couleurs كامل. الله يبارك les couleurs اللي دخلوا فيهم شحال حلوين. باش نزيد نعس لكم ثاني. ماذا روح من هي؟ جبنا ثاني هذا الموديل تاع porte-épices. شوف الله يبارك شحال باهي. شوف كيفاه جاي. هذا 50. كاين في الروج، كاين في ال blanc، تسمى كاين بزاف les couleurs. هكذا 50. شوفوا كيفاه جايين. ثاني كاين الموديل هذا داير 30. شوف الله يبارك شحال باهي. جايين transparents، support تاعهم في ال gris هكذا ب30. عندنا ثاني المنظمات هذو دخلوا جدد. شوفوا شحال باهي. نشوفوا شحال باهي ب15,000. وفرنا لكم ثاني هذو بزاف اللي طلبوها منا، هاي متوفرة. وثاني ب les couleurs كامل، كاين في البيج، في ال gris، في ال vert rose. كاين الموديل هذا دار 75 65. ها وكاين ثاني هاي لك، شوفي البيج ثاني شحال باهيه. وكاين الموديل هذا ثاني كاين تاع 3 étages وكاين تاع 4 étages. ها يعني ما تحكمش البلاصة، تحط بين الفرشيدار والحيط، ça dépend كل واحد باش وين حاب يديرها. كاين اللي حاب يديرها في الدوش، ما كيما تحب، متعددة الاستعمال. ها كاينه تاع quatre étages وكاينه تاع 3 étages. الموديل هذا وثاني دخلوا فيها les couleurs بزاف، كيما هذه فيها ال gris، ال blanc، ال vert rose. واش نزيد نحكي لكم؟ شوفوا لي السلات، شوفوا لي السلات هادو ال cute الباهيين شحال حلوين. شوفوا شوفوا la couleur تاعهم حلوة تهبل، هكذا ب15,000. شوف كاينه هذا الموديل، وكاينه هذه الكبيرة دارت 55، كاين يعني كبيرة الله يبارك عندها ما تهز. اها هكذا 55.